سلام، معكم سعد في نوفل ابيزود ديال ميثوديكال تريننج. في الابيزود ديال اليوم ان شاء الله غنهضروا على الفوليوم، على الانتنسيتي ولا لا فريكونس. هاد الثلاثه هادو هما لي باز ديال اي بروغرام. وفي هاد الابيزود الدراري غنبغيكم تعطيوني لاتونسيون ديالكم وتركزوا معايا مزيان، لان هادو هما المحور اللي تيدور عليه لونطرينمون. اون فوا تفهم هادو كتفهم كلشي. كاينه واحد العلاقه وطيده ما بين هاد لي 3 بارامتر، كل واحد تيكمل الاخر وكل واحد تقدر تعتبره الاهم سولون الكونتكست. داكشي علاش اختارنا نجمعو كاملين في ابيزود وحده باش نقربوكم اكثر من لا كومبينيزون اوبتيمال ديال هاد الثلاثه اللي كتعلق بلاج، بلي بريفيرونس كل واحد، بالنيفو اللي وصلتي ليه في لا كارير اتليتيك ديالك وبلوبجيكتيف ديالك. دونك رابيدمون غنعطي واحد ليكزامبل كونكري باش نوضحوا اكثر هاد لي بارامتر. بور الفوليوم كاين جوج طرق باش تقدر تحسب، سواء تحسبوا سيتس في الريبس اللي درتي، يعني كتضرب سيتس يعني لي سيري في لا ريبيتيسيون اللي درتي، ولا كتحسبوا بالورك لود، يعني كتاخذ سيتس في الريبس في لا شارج. لاحظ بلا في لا ديفينيسيون الثانيه الانتنسيتي كتدخل ديريكتومون في التعريف ديال الفوليوم. اكزومبل، الا درتي 5 سيري ديال 5 ريبيتيسيون ديال 50 كيلو غتكون درتي ان فوليوم توتال ديال 1250 كيلو. ولا درتي 5 سيري د 5 ريبيتيسيون بدلتي غير لانتنسيتي في لا شارج، درتي 5 سيري د 5 ريبيتيسيون 60 كيلو، يكون عندك ان فوليوم توتال دو 1500 كيلو. واذا طلعنا لا فريكونس، يعني زدنا خدمنا لو ميم جروب مسكولير مره اخرى في الاسبوع، غادي نكونوا طلعنا الفوليوم دون مانيير تري كونسيديرابل في ديك لا سيمين. البروميير لي بارامتر اللي نتكلموا عليه هو الفوليوم. هنا نهضروا شويه على لا ريلاسيون ما بين l'hypertrophie, la force والفوليوم. l'hypertrophie ولا فورس هما تيشكلوا لنا البروغري. البروغري اللي كدير تيكون اما متعلق على حسب لوبجيكتيف ديالك. كنتي باور ليفتر راه هو انك تولي اقوى، كنتي بادي بيلدر هو ان العضله ديالك تكبر الحجم ديالها. هذا البروغري هذا في ان موند اوتوبيك تيكون عنده واحد لا كورب ديالو كتكون لوغاريتميك. لاحظ بلا لي غان اللي غادي دير اون طونك ديبيوتون هما اكبر غان غادي دير في لا كارير اتليتيك ديالك كامله، ما عمرك ما غادي تبروغريسي بديك الطريقه. ابخي سي سولمون سي كانوا لي فاكتور الاخرين اللي مدخلين في البروغريس يعني لا نوتريسيون لا ريكوبيراسيون كانوا حتى هما مزيانين، لا كورب ديالك كتبقى لوغاريتميك. الحاله الثانيه واللي فيها حنا كاملين لوان دو موند توبيك، لا كورب ديالنا فوليوم بروغريس تتكون مقسمه اون 3 بارتي. لا بارتي الاولى تتكون لينيير، يعني حنا كنزيدوا في الفوليوم وراه حنا كنبروغريسيو. لا بارتي الثانيه تتكون ابري كونستانت، يعني ملي كتفوت واحد القدر ديال الفوليوم واخا كتبقى تزيد ما كيبانلكش البروغري. علاش؟ لان واخا فهاد سورتو فهاد الرياضه ديال الكولتوريزم كاين واحد الفكره شائعه انه more is always better and you can never do more، ولكن in fact you can do more. يعني تقدر تكثر من الفوليوم، ولا كثرتي من الفوليوم تطيح في واحد الحاجه سميتها الاوفر ريتشين. وداك الاوفر ريتشين اذا ما جاريتيش لا فاتيك اللي تتكون تاكيمولات في ديك المرحله تطيح في واحد الحاجه اخرى كبر سميتها الاوفر تريننج، اللي الا وصلتي ليها كيلكو سوا لو نومبر ديال السيتس اللي كدير زعما واخا كيما بغا يكون الفوليوم ديالك ليفي على لونطرينمون ديالك تيكون دائما نيجاتيف. درتي سيري وحده، درتي جوج، درتي 100، دائما ليفي كيكون نيجاتيف. باش نقرب لكم اكثر من هاد ليدي ديال انك تقدر تكثر من الفوليوم غنهضروا على واحد الموديل ديال بيرفورمانس فيتنس فاتيك. حيت لا فاتيك واحد لو فاكتور مهم الفو بروندر كونط في هاد المقاربه. تخيل معنا نديروا واحد السيركوي دير فيه الوان ريب ماكس ديالك في السكوات، تهبط البوا ب 20%، دير اون سيري د 5، غادي تسالي تمشي دير 400 متر ديال السبرينت، غادي تسالي غترجع للسكوات راك. كيفاش يكون ديك الساعه الوان ريب ماكس ديالك؟ قل بزاف من الارم الاول لانك ديك الساعه اون ايطا دو فاتيغ موسكولير. حنا عارفين بلا المسكل ستريي كيخدم بليكسيتاسيون الكتريك، كاين واحد لو سوي كيخص نوصلوا ليه باش المسكل ديالنا يتكونتراكتا اون ايطا دو فاتيغ موسكولير. هذاك لو سوي ما توصلش ليه. علاش؟ لان تيكون ان ديزيكيليبر يونيك، لي زيون هما اللي تيدوزو الكورون، تيكون ان ايبويزمون دي ريزيرف انرجيتيك، و تيكون اكيمولاسيون ديال لي ميتابوليت ديال هادوك لي رياكسيون انرجيتيك اونتر اوتر لاكتات
اللي هما اللي تيديروا لنا لي كورباتور ولاش بلوس. اون بلوس دو سا تيكون لو ميليو بوفر اون اوكسيجين. هاد لا فاتيغ ميسكولير تتبقى تراكم، يعني اشاك فوق تمشي تريني تتكون جايب معاك واحد لو نيفو ريلاتيفمون با من لا سيونس اللي فاتت. ملي تتريني شنو تيوقع؟ تطلع الفيتنس، تطلع لا فاتيغ وتتهبط لا بيرفورمانس. تيجي لو فاكتور طون تتريكوبيري، تعاود طلع لك لا بيرفورمانس، تتهبط لا فاتيغ، والفيتنس كتبقى طالعه دون مانيير لينيير. متفقين؟ دابا وانت تتريني سيونس على سيونس، هذاك التعب تيبقى يتزاد جوسكا سكو ايفونتويلمون تيتسبب لينا في الاوفر ريتشين. هنا كاين شويه ديال لي سيناريو، سوا تكون واخد هادشي بعين الاعتبار في البروغرام ديالك ودير واحد لا بيريود ديال الديلود اللي غنتكلموا عليه تو سويت، تيمكنك باش تخرج من هاد المرحله، والبيرفورمانس ديالك اللي غادي تلاحظ هي انها تكون طلعت اكثر من داكشي اللي كانت غادي تطلع لو كان ما طحتيش في الاوفر ريتشين. السيناريو الثاني هو الاوفر ترينين. اوفر ترينين تعرفوه، تخوض فاتيغ مورال زيرو، انترينمون دو موفيز كاليتي، ما كاين لا بوب لا والو. وانما اللي تنبغي نشير ليه هنايا هو ان الاوفر ترينين قلما تيوقع في لونترينمون دو ريزيستانس. لا فيغيتي سي كو ابار لي بودي بيلدر اللي اون بيريود دو ريجيم تيبريباريو شي كونتيست، ما كاينش اللي غادي يطيح في الاوفر ترينين في لونترينمون دو ريزيستانس. اوفر ريتشين على ريغور. دابا ملي شخصنا المشكل نتكلموا على الحل اللي هو الديلود والتيبرين، اللي المعنى ديالهم تنهبطوا شويه من الفوليوم باش نخليو لا بيرفورمانس تحسن ولا فاتيك تنزل. الفرق ما بين التيبرين والديلود هو ان التيبرين تستعمل في واحد الكونتكست ديال لا كومبيتيسيون، تنهبطوا الفوليوم باش نهار لا كومبيتيسيون يتصادف مع الطوب ديالنا. هاد لا ميثود كتستعمل اساسا في لي سبور دونديونس بحال الماراطون بحال السيكليزم، اللي الغايه من لونترينمون هي انه نهار لا كومبيت دير احسن بريستاسيون ديالك. الديلود تتكون واحد لا بيريود في كاع لي بروغرام، وخاصها تكون في كاع لي بروغرام، لانه الغايه من الديلود ماشي غير انك تنقص من العيا وتنقص من ستريس دونترينمون، وانما بالديلود تتبغي تهيئ لو كور ديالك لواحد لافاج جديده دونترينمون اللي بغيتي تستافد منها 100%. دابا مورا متفقنا على انه دير كثر ماشي دائما هو احسن حاجه، بينا على انه كثر ديال الفوليوم كتقدر تولي سلبيه، وكنا قلنا في الاول بان كاينه واحد العلاقه وطيده ما بين ليبرتروفي والفوليوم، بحيث ان الفوليوم هو اللي تيخليك تكبر. السؤال اللي تيطرح نفسه هو كيفاش غادي نزيد في الفوليوم؟ والجواب سهل، ما غاتزيدش صوفي الا وصلتي لواحد البلاطو، ولو وصلتي غادي تزيد غير القدر اللي غيخليك تشوف البروغري عاوتاني، ماشي تزيد كاع داكشي اللي قديتي عليه، لان الا كنتي كدير الفوليوم كامل اللي قاد عليه ووصلتي لواحد البلاطو فين غتزيد؟ الوغ سكو جو ريكوموند بالنسبه للفوليوم هو انك دير 40 حتى 70 ريبيتيسيون بار جروب مسكولير بار سيونس، غتلقاو ما بين 50 و 70. وانما ما تنساوش بلا كيف ما شرنا في الاول لانتونسيتي، الا زدتي في لانتونسيتي وخليتي لو ميم نومبر ديال لي ريبيتيسيون راك زدتي في الفوليوم، ولا زدتي خدمتي لو ميم جروب مسكولير مره اخرى في السيمانه راك زدتي بزاف في الفوليوم. ولكن اللي ما شرناش ليه هو لونغاجمون ديال بعض لي موسكل في دي زيكزيرسيس اللي انت باغي تسيبلي بهم دوطخ موسكل، بحال الترابيز في الديد ليفت، بحال الديتويد انتيريور في البنش بريس. صعيب باش تدخل هاد لي ريبيتيسيون في الحساب، داكشي علاش خلينا اون مارج ريزونابل ديال 10 لي ريبيتيسيون. دونك الدراري كانت هذه لا بروميير بارتي من دوزيام ايبيزود. تابوناو لاشين باش تشوفوا لا دوزيام بارتي، وبارطاجيو مع صحابكم باش تكون الاستفاده جماعيه. وتبارك الله عليكم.